السلام عليكم. اليوم إن شاء الله نسوي تتبيلة لإزالة زفرة الدجاج أو عندك مثل السمك، كيفك يعني هن للمكونات الثنين يصيرن. إيه نبديها. أنا طبعا ثرمت كرفس وكراث، وعندي تمر هند، وعندي كاري، وعندي زيت، وعندي خل تقريبا خاشوقتين أو 3. تجيبين هذين المواد. طبعا هاي حضرنا الطاسة، نخلي الخل مع الزيت، مواد عندك الكراث والكرفس، ايش قد ما تردين تزيدين الكمية زيديها حسب. انا سويت كمية صغيرة يعني للمكون اللي عندي. سمكة عندي صغيرة اتبلها، اذا عندي كبيرة ازود الكمية. فنخلط هاي المواد كلها هيك، نخلطها نظل نتبل. إذا عندنا دجاج، إذا عندنا سمك، إذا عندنا مرقة سمك تقدرين تضيفينها على المرقة، هي كل شيء هي هاي تفيد الخلطة. طبعا هاي الخلطة شوفي نخلطها نخليها تختمر، يعني حاول يعني تتجانس ويا المواد مدة ربع ساعة. ورا ربع ساعة النوبة نستعملها. هاي طبعا الخلطة كلش كلش حلوة. زيد الكمية على مقدار السمكة عندك، الدجاجة، قطع الدجاج، أو عندك مرق سمك، مرق دجاج، ضيفي عليهن. الطعم مالهن خيالي، يعني كلش حلو كلش طيب. رجاء جربوها وعلقوا واشتركوا على قناتي، وألف عافية.